السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقه. اثاث الثقة كيما عودتكم كل يوم، رانا وعدناكم بجديد ورانا جيناكم اليوم بالصالون arc في la couleur شابه وباهيه باهيه بزاف. قبل ما نبداو لكم على الصالون تاعنا هذا اللي راهو toujours في ال remise، نشكر toujours العائلة الكبيرة تاعنا اللي متابعين قناة اثاث الثقه، نشكر toujours les abonnés تاعنا اللي راهم toujours يابونيو معنا. باذن الله تعالى مش راح ننساوكم، راح يكون جديد في الايام القليلة القادمه، راح يكونوا des surprises، راح يكونوا des cadeaux، toujours برعاية مؤسسة اثاث الثقه. نبدا لكم بالصالون هذا اللي راهو 7 places، مخدوم 7 places، حاجة magnifique، حاجة bien finie، bien bien finie. La finition تاعو، نبدا لكم la finition، la finition تاعو اللي تحط عينك تبيع روحها، حب يقول حاجة اللي تبيع روحها ما شاء الله. La finition تاعها كيما قلت لكم كامل ب le bois hêtre، درنا لكم un design شباب هنايا ب les boutons bien fini، حاجة solide. و toujours اثاث الثقة toujours راهي يتبع فيكم وتقول لكم la garantie من مؤسسة اثاث الثقه، اللي عنده اي مشكل رانا هنا في اثاث الثقة نفرحوكم. نولي للصالون تاعنا اللي فيه 3 places، 3 places و 2 places و bien sûr une place و une place. القاعدة تاعو شابه شابه بزاف، la couleur تاعو راهو في ال marron bien fini. Toujours درنا لكم هنايا un design هنايا toujours بالقفافل هنايا اللي يعطيكم la finition، يعطيكم الذوق، حاجة شابه في صالون arc. الصالون هذا اللي راهو ب 14 مليون 800، toujours درنا لكم ب la table تاعو. حب يقول خير الطابله اللي عجبتك، راك في محلات الثقه، تحب تديها في ال rond، تحب تديها في المربع ولا ال carré ولا المستطيل، اي حاجة راك في اثاث الثقة، تقدر بالتليفون demander يوصل عندك للدار وخلص في الدار. هذا الصالون اللي كيما قلت لكم فيه la garantie، يقطعوا لكم الاولاد علينا، يقطعوا لكم الجيران علينا، حب يقول اي حاجة تكسر لك pied ولا اثاث الثقة عندها كيما يقول لك la garantie، وراكم في الشباب معانا. في الاخير واش نقول لكم، بارك الله فيكم متابعينا الاوفياء، toujours abonnez abonnez، كثرونا في ال j'aime، كثرونا abonnez، وخلي la famille، خليهم تكبر العائلة، خلي الناس كامل تشوف. واش راح نقول لكم، سلام.